الواحد الشريف الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد الماجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن عزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الرافع الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم اللطيف الخبير العلي العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكم الودود المجيد الباعث الشريف الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبين المعين المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الفاعل المتعال البر التواب المنتقم الغفور الرؤوف المالك المعز الجلال والاكرام المسيء الجامع الغني المغني المالك الذات النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل وسلم الصلاة على نسال المخلوقات كسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم على معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون غفل عن ذكر